السلام عليكم واهلا بكم. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم وسام. اليوم عندنا لعبة هامر تايم، شاكوش الوقت. فكرة اللعبة انه عندك قلعة وعندك شاكوش، راح تجيك القنابل، فانت من خلال الشاكوش راح تضرب القنابل. هيا وياكم خلينا نلعبها. عجبتكم الحلقة شباب؟ هاي نهاية الفيديو. شباب كانت هاي نهاية الفيديو، لا تنسون لايك والاشتراك. قناة معكم سام. مع السلامة. تلقوها في الوصف.